السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم شرحنا جديد عن satellite A-Star X 9900، نوعية جديدة يدعم خاصية الواي فاي. هاي مواصفاته. طبعا احنا اخذنا اثنين، هذا واحد وهذا اثنين. هاي خاصياته: يفتح 3D، 3G technique، full HD، WiFi، يفتح اليوتيوب وتحديث الموقع، هدايا ريموتات اثنين، ويفتح لك هاي ال AP 3 اشهر، ويعطيك سيفرات داخلية سنتين، ويدعم نظام ال dongle الداخلي، يعني مو dongle خارجي، dongle داخلي بيه. السعر مالته اذا من 90 الى 85 الف عراقي، موجود بالسوق. هاي الغراض اللي وياه: قطعة واي فاي، طبعا هاي احنا اشتريناها خاصة، cable HD، remote هدية. هذا الريموت الرئيسي وذاك هدية. فيشة الوان عادية على ال IV العادي. هذا الجهاز، هذا الجهاز جدا حلو. هذا مواصفات الجهاز، هذا الكتيب مالته تعليمات، وهذا الجهاز A-Star كوريا. وهاي الدقم مالته لمس، دقم مالته لمس، هنا يقول لمس. طبعا كلش حلو. هاي التشغيل توها تعرفه، وهاي نظام الانترنت اللي من الروتر تسحب كيبل، هاي ما لك علاقة. الشفرات هاي الالوان ال TV العادي، وهذا ال dongle الداخلي، وهذا ال satellite العادي الصحن، وهذا هنايا مدخل USB، وهذا cable ال HD، وهذا طبعا ياخذ كارت، ياخذ البث الرقمي، وهذا من ناحية ياخذ USB flash، وهذا طبعا احنا منا نربط له الفلاش الواي فاي الخارجي. طبعا كلش سهل تستعمله هيجي، هذا عمود يكنك لك على الواي. ان شاء الله نشوفكم الشرح على التلفاز.